دوزوها المسؤول ديال الجمهوري الموقع عند الدكتور الزملاء الاعلاميين اللي تشتغل سواء التقنيون او الصحفيون الموقع. قاسم اولا عيدكم مبارك سعيد وخا يعدو. اول عمل بلا نسيوخ في البدايه المسرحيين لحم الزيان ديال القاضي الابتدائي جوج مسرحيات ولقيت المناسبه لعيد العرش. ثم يمكن الطفوله وزعما غتبتو ولكن تعتبر كبدايه يعني بدايه فعليه بدايه احترافيه للدومين. البدايه الفعليه زيد الثانوي عبد الكريم الخطابي ديال السنوات 96 97 اطار المسرح المدرسي الفرقه عبد الكريم الخطابي. بالموازاه الفتره ديال بالتحديد تولي الاشتغال ديال الفرقه المارتشيكا كيجمعوا الاخوان قاين تقريبا مار ديال اوروبا. دينا مثلا علي تيتاي سيبوزياني محمد نبيله كبيشه سعيد السعيدي بوسحساح خداش محمد يجي عدد من الاحرام صراحه كيسني ديال المسرح اللي شاف. اخر عمل طبعا ديال رمضان يعدون تغادي ثمين الاعمال هذون ديال شهر رمضان تغادي ندوس الخيوط رفيعه المخرج سعد الدروي وغادي السلسله الفكاهيه الميني سيري تغادي على الحلقات قناه نهار واحد يجمس المخرج الناس يونس الركاب. من الجديد من سجاد يعني من ديكوان في الحقيقه توليني عرض لقى في حرام شنو كاينو يجي المسرحيه كيس نشتغل في المسرحيه ولكن اعتذر غاسني انه انا الاوان يودر وقت اللي سوجد العرض ديالو تويستنين ديال واماج سبيكتاكل ان شاء الله كتوجد غاس يجي واماج ان شاء الله هذه عن قريب ان شاء الله هذه تويستنين واني الشاو توقف ديال وقت واخر عام بالضبط ولكن انا 50,000 نسوج غادي الجنة ان شاء الله ديال تويستنين عن قريب ان شاء الله عادي غفكر الشغل ديال المسرح السر بالتحديد واش السر يعني شنو وصفه حيويه ولكن الشخصيه اللي صراحه ديال يجمع زيد هذا واحد يصبح عجبني الشخصيه انه تعيش الواقع الخيال يعني تعيش الواقع انه حاسب وغاسبو التمنيه وغاسبو الخدمات وغاسبو كلشي تاع اساس كيجي نهار تبدا كلشي يجي ساعات تاع اتخاذ مهنه خدميه تبدا كل لاباس خاص المفارقه اللي ديال الجانب المادي حتى الجانب الفكري رابعه ثم من صراح تيري التكبر واش تعرف واش توها الجسم تاعها واخرين والو الصغير يكوزينوها واذا يتفق مثلا يجي الحلقه واستاذ جامعيات تفتش محاضرات تفتش شهويات كيجي الحلقه سكرتير ولا كيفاش الاعمال صالح وماريز الناس يعني واش اوروبا واش ريجون مشى الاختلاف هذه الشخصيات اللي تصل اعتراف واكثر من ذلك تعدد الشخصيات زي صالح طوغي صالح تشرور صالح تريتور صالح رجل اعمال بيزنس مان صالح غاصب الناس اللي فارق البلدانيه الاختلاف هذه الشخصيات تواجد الاسباس انتراكت يعني الابداع. ثانيا بين مخرج خاص يوصل الرجال جا تحت راس المخرجين يكيروا الطاس بنفس الطاس طبعا والكعب المخرجين يكخدموا على راسهم سي محمد بوزبلود سي فوزي اكسل ريفمان سجل خدمة الطاس زين المرمون يوصل الكاب ديال السلسله يوصل شوف سنين جميلة جدا
تستحرج يعني اللي يشوفها راح في الاسباس تاع راح كيسا كيونس بحكم انه الجوكر اتصل الحوايج. ثالثا احرامي الممثلين الاصدقاء كي يخدموا ندير عمل سلسله نهار واحد، سعيد المرسي، يسرى طارق، ويا المزيزي، راشد حسين، فاروق الزناوط، محجوب الزعني، حكيم جلال، عبد الله انس، ياسين بقرة، مجموعه الرجالات وقليله على التصوير الجوكر وعز الخلفي واللي يجي التفاهم قرا جاري الكيس جاري الكيس اذا كل ساعه كما سيبوزيسيون زوال داخل بوزيسيون تيتسنى كنتشم من يقوا تيتوشي تولي فونتاج اكثر ديال الجنون اللي يساعد يعاون يتصل ديال الجنون الى تفت من تفريج التفاوتيك وجنون الجنة المصري هذا كيسوي يساعد يعاون اكثر من مره والسخن يجي يتفلس وتسنى ولسه كتقول تبغي الدار المرحوم البابا تسمي شي حاجه الله يرحم البابا مسكين الله يرحمه توصلنا بمعنى الكلمه زيتير من الغطاس من الحوايج زيتير من الفن الفن الراقي تقول فن مارميت من وين وقال لي نشد المهم الوالد ناشي يساعد يطاس طبعا العائله ثمغاث حمجان يما ايثما وبايثما غالا ايثما من المتتبعين اكثر الحس الكوميدي لا كوميدي فكاهه اكثر كنا محمد وما مزيان راس الحس ثاني شو مرات يتعاون حتى شي مرات دي تقصر لها الدار دي ويبقى شد حاجه ملي كانت تكسرها استفاد الزيت اتصل زي محمد احمد رد زي المتابعه قارقه افتخر الطاجع اللي صار واش بدي دومين الصحافه ودومين الفن يتبع وتحاول ما يمكن انه يتبع المصاري اذا ندير دعم للقرن الصراحه دعم للقرن زي لوطوراج زي العائله بالتحديد. من حق طبعا من حق اي واحد اذياري اذ يعبر في الاراء الناس يفرج من اخر المطاف الشيخ مين تجي الحاج تجي المشاهد تجي الجمهور اذا الجمهور حقه يعني يعجبني وهذا يعجب عجبني وهذا تعجب عجبني المسلسل وهذا يعجب المسلسل ديال الاطار وثاني توات متفوق ديها توات ضعيف ديها توات شويه متوسط ديها مش تقدر غبنايا بصدر رحب ومرحب ولكن لا أزمغ ولكن والتفشاء ديما هو احترافي بروفيسيونيل والتفشاء ديال خدمة التخصص شكون غتبو دراية الصناعة السينمائية وغتبو دراية كتابة السيناريو وغتبو دراية التشخيص وغتبو دراية الإخراج وغتبو دراية الكاميرا وغتبو دراية الإمارة وهذه ندوز ما غيتسجيج السيدي ديال أمي دي الدورة ويتاني صناعة الأفلام صناعة السينما أديات اللي ينتقد الجانب التقني العلمي قاعدة تسقط في فيسبوك قراصته وتقم الحكومة تعجبد ذا شيء تعجبد ذا شكون اللي يعجبها يعجبه العمل ولا يعجبها من حقه وشابو أزوج التحية ما يجي يجيب طريق قال شك قال زين هذاك يشوف مسلسل قال مسلسل ولا يعجب ولا يعجب واحد مزيان من حقك وللذوق ولكن اللي قاشق ولا يعجب شيء لانه تغادي اخطا على مستوى الاماره والكادر والشكواسين وديكادر وسيمقال الضيف وسيمقال الايزو وسيمقال الكادر وسيمقال اللونغ وسيمقال تصن حوايج من جهه من جهه اخرى ديال النقد نستوعب النقد والميساج والزوغه تسالوا الى باقي النقد ديال 6 شهور ولا سنين غادي نجاوبوا هذاك النقد الاساتذه ديال التخصص ديال الضوئيه وثاني صناعه الافلام التلفزيون
ديال اساتذه مخرجين كذا صغار نقاد سينمائيين نقاد التلفزيون ديالي صحفيين يجوا راسم التخصص صحفي راسم التخصص للفن لا تزيد انه هذا صحفي اعلامي ولكن يجبوا وتكتبوا الاخبار ديال الاحداث السياسيه الاحداث الرياضيه المواضيع الاجتماعيه المواضيع دينيه لا راس تخصص المواضيع الفنيه والتخصص السينمائي وما احوجنا الى صحافه ذي الشكل الوطني ديال جاي غاز التخصص هذه صحفي متخصص في فلاحه مزيان من التخصص الصلاح هي فعلا الكاتيجوريا ديال ديال جا راس الحق اذنين النقد ديال النقد علمي ما حد المغرب اللي ما يعجبني ما ولا يعجبني والسلام عليكم. طبعا السلسله مش طوات يجي سلسله كوميديه من بين الاعمال الناجحه للتلفزيون الثامنه فاجغس اكثر من 17 18 تقريبا 17 18 الحلقه ديال فارجق زي طوات في مريق غاز ندور اسم فارجق طوات سلسله تعجبات التسييمه لجلومه احمد طبعا تبعت الطاس والتعجيب زين بالنسبه ليش المقارنات شعب بلكي المقارنه ترجع على اعتبار تصل المسائل يتولي خصنت اللي هو نجوكاين مره شاو ديال الانتاج ديال الاخراج ديال التشخيص حرام المره اللي سيراني اللي تيخدم نجوكاينو وتحيه خدم ديال المنظر اشي نقول شعب رمضان العام اللي يعلن التراث احسن واحسن سواء التصل حكم مين حكم انه يقصح التوميد يقصح صوت الناس واش نجار وقت انه التوميد ولي يجي انه عاد ديال هو شو زي الوقت اللي تقريبا اكثر زي 15 سنه ولا 10 سنه 13 سنه انا كيديروا الشوينو تويسي شحال ديال المدرب اللي توافق عمليه على توافق كيجي غادي يجي نخليه التفكير يجي خدمه تبقرات فكرة جديد ممثلين زي احسن ممثلين غارق دي الكوميديا ديال المنطقه وشي ناس وقت فيرتي يعني خدمتت وتبغى يجي فكره رائعه جدا وتبغى ناجحه جدا يقصح التست عام يتغيسن الجمهور يتراجع دائما الجمهور يتراجع لا يحسن يقصح اتقيم دي نفس النيفو ويقصح التاويل يجي حاجه احسن الزايد ديجي مغامرة تمقرت انه تيجي السلسله اواني شحال رمضان تيحسن شحال رمضان اعتقد انه ليكيب تكون موفقه توقع تورد منها طبعا تيحسن زي عم يعلم ولكن شحال رمضان عم يعلم تويس ليكاك يطول عماس ليكاك تغادي لي فكره تغادي لي خط درامي خط يوز متسلسل زي الحلقه الاولى الحلقه الثالثه ولكن الوجه ما يعاد السلسله قوه العمل وهو انه توجه الخط زي اجوز كذا زي واحد حلقه واحد الحلقه 30 يحافظ ولكن تغادي يجمعوا على المواضيع تختلف تغادي الوقت يتنسق جالسا الوجه ولكن تبقى غالب فينا وفهمت قاعد باللي تغال الاخوه الموفقين الطاس طبعا سيرتو يجن علاء بن حمدو خصني فك رقم يجي العمل يجي الشغل يجي ما شوكت قارش تعيق ديني الطاس من يحرم يتكلم الكوميديا ديال الريف ديال الطاس غير بزاف ديال الحسيمه شي كيلوت الحسيمه اللي تعتبر تعجبني كيلوت محمد بن سعيد اللي تعجبها سوا الطاس سيرتو ديال المسلسل الوالد الواحد واخا بالنسبه للكوميديين الممثلين الكوميديين
بغض النظر مش غير توليني اثنين التواصل توصل تندو تبع في المسرح تولي سعيد السعيدي وحكيم شاب تولي الشخصية اللي تولي كوريا العمار غادي تصلحي كوريا الفارغ دار الشباب من نظر اللي تغدر الشباب بزاف الداخل هو الموزين هو الدوري جبت صحيحة في الدوري العمار اللي ودير الأغمار الصراحة تبغى اثنين التوب بيتو غالي بس صراحة زي حرام لي بتوكل تبغى خطير هذه الكوميديا خودي ديني الطاس نوبيني كوميديا سيدي ديني علاء الحدود ديني بوزيان ديني علاء بشيري ديني نور بيموني ديني ينسي ديني قيم دار خود ينسي ديني الحق الجوارد دينيش العدد اللي كوميديان طيب المعاش سعيد ردو خزار الدراما الطاس التراجيدي الادوار اللي تجي الناس نشوف الجديه ولكن قد ترد خطير الكوميديا خطير سعيد وزمان يخرج من الزيتون لانه كساحه يخرج كل الجن الطريقه نفس كل الجن اللمسه يتيش النفحه يتيش الكوميديا الطريقه نفس الكوميديا تولي راسم توفيق مارو تولي راسم مارو رقي زي ما جا الكوميدي جن جمهور الناس تحت الساعه عام ولا بالنسبه اوكي بالنسبه احسن ممثل للقرن احسن ممثل غالي مش تعجبني زعما تقريبا يكسح كلشي باش يتميز شي حاجه باش ماشي التصوير ديال الكوميدي كلشي يتميز احسن اش غير نيجي العادات ديال واش ما غنحدد يجي تعجبني خدمة الناس وتقول احسن ممثل لا تعجبني الطريقه باش تشتغل الناس عند واحد زوج واخا هذه الحرامين الطاسي اللي نادي السعيدي زي الجميلات من التمثيل الاشخاص اللي النظر يعرف ديني هو المسيسي ديني سمير مصطوح الى تحسب زي الاعمده التمثيل والطاس ما ديني اسمه المعرض كيوقت اصلا كان يمكن حتى التوقيت البرنامج مده البرنامج الساعه الوقت السواد الطاس يحتاج اسئله محرجه وجوه جو لا اللي تعجبني كيس خدمه الطريقه المشتغل هو المسيسي تعجبني كيس خدمه تعجبني لأن يوصل طريق عاوتاني رائعة اللي كيديرها ديال نهار واحد عاوتاني كوني غاز التوفيق كوني غاز النجاح خاصو جاب الدكتوراه ديال الإعلام السينما قاص بارك الله عليك يسرا وجه التحية طبقت هو تعجبني كيس خدمة غاز يجي الطريقة الاشتغال تقارب بين الطريقة الاشتغالية والطريقة الاشتغالية عند واحد الزوجي يمكن شي رويني انت من مدرسة نشتم المدرسة نشتم اوكي احسن ممثل صاعد تغوى الجيشان الدومين التصعيدي يلا يبدا كسمح الوزبور يمكن كيسم فيلم خميس 84 جنباتي فوق يدي فوق قريبا يمكن كاين غادي خيوط رفيعه احسن ممثل يبان ديالنا الجديد ديال الدومين هو الفضل رفيق بوش ونتمنى غادي يجي النجاح ان شاء الله بالاستمراريه ضروري الاستمراريه والاجتهاد رفيق بوش فضل بارك الله فيك اللي حرامي يلا اللي بدات يلا الجديد ديال الحرامي وغاسوية الطاس وغاسوية الطاس ولكن تقديم كاينه في الحقيقه تقديم كاينه مازالش التمزيات ولكن وجه طبقات قاس يمكن 16 17 18 سنه
وغاسبوا اتصل الاعمال ولكن كاين غطاس بوابي التقدير تكليفه صراحه وغاسبوا مزيان وتمنى غتوجد الفرصه اللي كتجي لانه موهبه جميله جدا هي الاسلام العارف تولي راس ان شاء الله تولي مستقبل فاقي الاسلام الى بالخصوص الى المستقبل من السينما المستقبل من التلفزه الاعمال التلفزيونيه ان شاء الله ديالها الزوال قبل بدا بقيه ديال وجههم تمني التوفيق النجاح والاستمراريه الموقع عند النور. طبعا الزملاء مره يشتغل الموقع قاسم هذا الوجه من شقني الحبار كلمه الجمهور قاسم تعتبر الفيلم مازال قيد بالدو واخا بدي غتصور ولكن مازال قيد بالدو. سيتي مغناو اسنا عجبه للجمهور ديال التشخيص سواء كمية التراغ ديال الكوميديان كمية التراغ ديال التراجيدي دومينون ديال الاعمال المغربيه مش غير تمني الرقي تطور الزملاء مره الممثلين الجوكارينو تمني غاسل المزيد من الاعمال المزيد من الاجتهاد المزيد من التطور الرقي باش نبقى هذه السينما الريفية جنهارة تنافس باقي باقي سينمائيات ما يمكنش لا جا السينما الريفية جا سينما ريفي اك مسكربين كاين يجي الخطوة زاد تبقى توطس السينما الرقي السينما الريفية ان شاء الله باغي نتصل بافلام سينمائية اتصل باعمال تلفزيونية اتصل المسرح ضروري يغسل العودة الى المسرح ديال النظر سيتي أدانين اللي توقيت البث ديال القناة الأمازيغية القناة الثامنة لأنه تسعة ديال البث بوسيبيليتي ديال قحش وبقع النصيب من التمازيغ النصيب التمازيغ ديال الإعلام العمومي خصها يقعد خصها تحتار من غاد تفطر التحملات بعد عيني بلا وقت مولا الأذانين تحتار من غاد تفطر التحملات عيني وتقرب بسوطاس مرة غرزوق سمح الله بلاد الجمهور وجود الإبداع هذه من مرة الزملاء الجوكار المتابعين أتقل